خالدة تومي. كرمتني على كل حال. انا قلتها، طلعت للمنصه فوق المسرح وتكلمت، قلتها شكرا سيدتي الوزيره، قلت لها بصح نقول لك حاجة ليك واللي راهم يسمعوا، الحمد لله اللي كرمتيني في حياتي. قلتها direct، انا نهضر، قلت لها الحمد لله اللي كرمتوني في حياتي على كل حال، وشفت التكريم ديالي. من هذاك النهار ما زادوش كرموني. لكن حنا نزيدوا نجيبوا في برنامجنا. التكريم.